مشاهدينا الكرام، ننتقل إلى الدكتور أحمد عفيفي الكاتب الصحفي. دكتور أحمد، أهلا بك. اهلا بك يا استاذ شهاب. دكتور أحمد، إلى أي مدى أو يعني عند أي نقطة من الممكن أن تتوقف جهود خادم الحرمين الشريفين في سبيلها لتحقيق المصالحة بين مصر وقطر؟ يعني ما هي النقاط التي ربما تعطل أو تفشل هذه الجهود في المصالحة بين مصر وقطر؟ الحقيقه يعني اسمح لي في البدايه انوه ان الشعب القطري والشعب المصري شعبين شقيقين، ولهم من الروابط الكثير والكثير من حيث اللغه والدم وغيره. ولكن دعنا نسلم انه كان هناك املاءات على النظام القطري من قوى عالميه بالوقوف ضد المصالح العربيه بصفه عامه والمصالح المصريه بصفه خاصه. معايا شابه؟ تفضل يا استاذ احمد. نعم. ولكن مع بادرة حسن النوايا بعد مبادرة خادم الحرمين بإغلاق قناة الجزيرة، أنا أرى أن هناك ضرورة لإعادة صياغة العلاقات المصرية القطرية بما يخدم التنسيق المصري والقطري. نعم. ولكن علينا الحذر الشديد، لأن النظام القطري ارتكب الكثير والكثير في حق الشعب المصري، ويمكن أنا عايز أعددهم في 4 نقاط أساسية. يمكن هم من مولوا الجماعات الإسلامية، وكان من نتاجه القتلى في صفوف الجيش المصري ورجال الأمن المصري والمدنيين المصريين. هم من زيفوا الحقيقة من خلال قناتهم الإعلامية ومنبرهم الإعلامي. تفضل. ولكن أنا شايف، يمكن أختم كلام مع حضرتك بأن هناك مشكلة في التواصل مع الدكتور أحمد عفيفي الكاتب الصحفي، عذرا على يعني هذا العطلة أو الضعف أو عدم القدرة في التواصل مع الدكتور أحمد عفيفي الكاتب الصحفي. على أي حال شكرا لك. ننتقل الآن إلى الدكتور نادر عكو المفكر السوري المقيم بالقاهرة. دكتور نادر، أهلا بك. أهلا وسهلا. دكتور نادر، يعني ما هي الخطوات أو ما هي الأسباب التي ربما تؤدي إلى فشل جهود خادم الحرمين الشريفين في تحقيق الوفاق أو المصالحة بين مصر وقطر؟ مع احترامنا الشديد لخادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله وكل الو تفضل. مع احترامنا الشديد لخادم الحرمين ولكل السياسيين اللي عم بيعملوا حاجات علشان تنعاد العلاقات مع الأخوة في قطر، المفروض في نقطة واحدة يجب أن نفهمها إحنا كوضع المصريين أو الدولة المصرية التي انتقلت إلى المستقبل. القاطرة المصرية أو القطار المصري المستقبلي تحرك إلى الأمام، ولا يمكن أن ينتظر أي تباطؤ في هذه الحركة. إن القطريين والكثيرين من العرب الذين تعاملوا مع الدولة المصرية من سنة 1952 لنا تجارب مريرة معهم. هناك مشكلة في التواصل مع الدكتور نادر عكو المفكر السوري المقيم بالقاهرة. على أي حال أتوجه بالشكر إلى كل من الأستاذ العزب الطيب الخبير في الشؤون العربية بصحيفة الأهرام، وكذلك أشكر الدكتور أحمد عفيفي الكاتب الصحفي، وأشكر الدكتور نادر عكو المفكر السوري المقيم بالقاهرة. شكرا لكم جميعا. الآن مشاهدينا